الأصل أصلان، أم حرة وأب، والباذخان لأعلى الترك والعرب، والخافقان إذا مدى وبينهما نسر من الشرق حتى غربه يثب. بين الجناحين من صوت الأذان صدى، وللصلاة على ريشيهما قبب، هما وهو المكي بينهما، والأشهر الحرم إلا أنه رجب. روضت من كلمات الحب أثقلها، ولا يخف لغير الشامخ الأدب، من قلب عثمان حتى قلبه نسق، وبين روحيهما يسامق النسب. ولست أول عراب لمعجمه، في كل صقع دعاء واجف رطب. إذا تعذر عن هذا البيان فم، وفاه من أركان الدمع والخطب. وإن دمعة مظلوم لكافية أن يشعل الغرب من شرقيها لهب. تلاوة الحب باسم الله أرفعها، وأصدق الحب ما لا تحمل الكتب. وشيتها بأكف اللاجئين إذا مدت إلى الله وقت الليل ينسكب، من طارف الترك حتى زهو تالدهم تفجر الخير والإحسان والحسب. فكل مئذنة تحكي لهم نسبا، أقصى البلاد وأدناها وتنتسب. محملون بآلام الشعوب، فما ناءت كواهلهم يوما ولا تعبوا. فحيثما جد جرح جد بلسمهم، وحيثما استصرختهم خيمة وثبوا. في كل عاصمة من جودهم أثر، وكل ناء له في بابهم رطب. ولم يهز شريد جذع نخوتهم إلا وأمطره الدراق والعنب. لهم على كل مكلوم الفؤاد يد بيضاء تحنو، وقلب صادق يجب. وما أداروا لشعب جاع أظهرهم، ولا أشاحوا إذا نادتهم حلب. من أرطغرل وسيف الحق منتبه، وللمعالي على هاماتهم صبب. والخيل تعرف قانونيها ولها، في كل سانحة نحو العلا خبب. جيل الفتوح وعين الله تكلأه، لا يبلغ المجد إلا الجحفل اللجب. نعم الأمير ونعم الجيش يردفه، دعاء آق وسمت المجد والأرب. بوابة الغرب كانت نصب أعينهم، والشرق في أعين الأحرار ينتصب. تاج الخلافة والإسلام رصعه، فيه المآذن ماس والذرى ذهب. كتبت شعري وإني مثقل بدمي، والذكريات خميس فيه يحترب. منذ انتبهنا وفي أحداقنا رمد، والسيف في كف عباد الأنا خشب. والأمة البكر صارت نهب مفترس، والمتخمون على تيجانهم صلبوا. شكرا بحجم دموع اللاجئين، وما شكري نفاق ولا دعوى الهوى كذب. شكرا لأنك تركيا، يد بسطت بالمكرمات وأدنى جودها السحب. ما بيننا فوق ما في الصبح من ألق، وهيبة الضوء حين الصبح يقترب. وبيننا الرحم الأولى وعزتها، والنسر إذ خافقاه الترك والعرب.